السلام عليكم، مرحبا بكم في كوزينة ليلى. غنتقاسم معكم اليوم المقادير والطريقة ديال les cookies l'avoine بالزبيب. كيجيو زوينين بزاف، كيجيو معلكين من الداخل وواحد فيهم واحد le croustillant من الفوق. والمقادير اللي غنعطيكم مضبوطة وكيتصوبوا ساهلين في التصاويب ديالهم، ما كيحتاجوش شي حاجة صعيبة. هنا غنعبر كلشي بالكؤوس المعياريه. عندي نص كاس ديال الزبدة حيوانيه، نص كاس ديال السكر بني. تقدروا اللي كيبغي الحلاوة كثيرة يدير كاس لاروب ولا كاس، ولا يدير نص كاس السكر البني ونص كاس تاع السكر الابيض اللي بغيتو. وواحد ال sachet ديال la vanille، معلقه كبيرة ديال la vanille liquide، وبيضه و gros calibre حجم كبير. صافي غنخلط داكشي مزيان. انا درتو هنا في الطراب حتى كيولي لي هذا الخليط lisse بحال pommade. صافي ها هو كيفاش ولا ليا. وهنا غادا نحك واحد شوية ديال هذا noix de muscade الكوزه، تقريبا واحد الراس ملعقة صغيره، شوية الملحة وربع معالق صغيرة ديال القرفه. اللي ما كيبغيش القرفه ما يديرش القرفه، هي كتواتى مع الزبيب. وهنا l'avoine الشوفان، عندي une tasse ونص، عندي كاس معياري ونص. حمرتهم شوية في المقله باش حيدت ليهم ديك l'humidité وغنزيدهم. هنا عندي نص كاس ديال الزبيب غسلته ونشفته. وهاد les pépites de chocolat noir اختياريين، اللي بغا يديرهم يديرهم، اللي ما بغاش يديرهم ما يديرهمش. درت ربع كاس. وهنا عندي كاس معياري ديال هذا طحين، درت انا القمح الكامل. تقدروا ديروا الشوفان، تقدروا ديروا الطحين الابيض، اللي بغيتو، اي دقيق بغيتو ديروه. وهنا زدت نص معلقه صغيرة ديال الخميره الفوريه، تقريبا واحد 5 غرام، ونص معلقه ديال بيكربونات الصوديوم حتى هي 5 غرام. هنا غنكمل la farine ديالي كامله. راه المقادير مضبوطه، ما غتحتاجوا لا تنقصوا ولا تزيدوا. صافي نخلط هذا الشيء كامل مزيان باش يدخل لينا الطحين مع هذاك الشيء اللي درنا. وهنا تقدروا تبدلوا هاد في بلاصة هذا الزبيب والشوكولا، تقدروا ديروا الكركاع وال chocolat blanc، حتى هما كيجيو زوينين. اي حاجة بغيتو، تقدروا كاع ديروهم nature، ما تزيدوا فيهم والو. هنا كناخذ العبار ديالهم، كيجيو زوينين بهاد العاشق ديال هاد المغرفه ديال الايس كريم. كنعمرها وكنقاد مزيان بواحد المعلقة، كيعطيوني les cookies حجم واحد. صافي غنديرهم في الطاوه، والفران راه غنكون مسخناه على 365 درجه فرانايت، ما يعادل واحد 160 درجه سيلسيوس. وغنديرهم الوسط حتى كيطيبوا تقريبا ما بين 20 و 30 دقيقة. اللي بغى ما بغاهمش يكونوا هذا moelleux من الداخل يزيد ليهم الطياب. المهم كتشوفوهم غير كيحماروا كتخرجوهم، وها هما كيفاش كيجيو، وبالصحه والراحة.